الحمد لله. الاولاد، العائله؟ والله عندي ابني شهيد. الله يرحمه. وصار 8 9 سنين راجع على قطعة، ابني شهيد. الله يرحمه. وصار 8 9 سنين راجع على قطعة قاع إلى ما طونا يوم باكر وعقبه وعقب عقب عجزنا وقعدنا. استشهد؟ استشهد بالموصل. بالحرب داعش؟ بحرب أهل داعش بالموصل ما طونا. وهسه وين سكنك؟ وانا ساكن باجار قاعد يعني. متزوج الابنك؟ اي متزوج وعنده جهاء بنات اثنين. وياك؟ اي وياي، بس ما كل ما راجع ما يعطون، الا عنده واسطه يمشي، وما عنده واسطه قاعد على هذا. شو الراتب يعطوك اياه؟ راتب. راتب شهيد، وعليكم السلام، راتب شهيد يعطوك؟ اي راتب شهيد، كذب ما. بس الارض؟ ها؟ بس الارض. الارض يقعدون بيها. اي ان شاء الله نعطي وحده سكن. يحفظكم الله. نعطي وحده سكن ان شاء الله.